مواليدك؟ 91. ما شاء الله، قولي الفينات يا معودة من العين. صلي على محمد، قولي الفينات بعد. شلون عيالك وياك؟ زينين. انت قاعدة ويا عيال؟ إيه. ها، عمتك شلونها؟ زينة. لازم تصير مشاكل. بالبداية. بالبداية. تفاهم، بعدين ايه. شوية لا. يعني على الشغل، على البيت، على التنظيف. على كل شيء. ايه. إيه. بعدين شلون تلافيتي المشاكل؟ أني ويا أسلوبي الخاص. ايه، ويا اسلوبك اللطيف. ايه. ايه. ها وكلمة عيني وها طيبة. قلبي وها. ايه. شو إيه. تسوي؟ مو يعني عركة بعركة. لا لا لا. نعم. إيه.